ومن لم يتزود بهذا الزاد فكيف يصل إلى دار المتقين؟ شهر رمضان المبارك شهر تحرير النفس من شهواتها ورغباتها. ومن لطيف ما نبه إليه أهل العلم أن الله سبحانه وتعالى جعل الصيام معادلا لتحرير الرقبة في كفارات القتل والظهار واليمين، فمن لم يجد تحرير رقبة فإنه يعجب الصيام. فالصوم هو طريق تحرير النفوس من رغباتها وضبط شهواتها ونزواتها. واحذر يا عبد الله أن تدخل في وعيد هذا الحديث: رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يخرج. ومن لم يدع قول الزور وعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ورب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس له من صيامه إلا السهر والنصب. اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم بلغنا شهر رمضان ووفقنا فيه لحسن الصيام والقيام وتلاوة القرآن وسائر الطاعات، ووفقنا بمنك وفضلك لقيام ليلة القدر. واكتب لنا حسن الثواب وعظيم الأجر إنك سميع الدعاء. هذا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله. فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، وهو القائل الصادق في قيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد الحبيب المصطفى والنبي المجتبى، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وخذ الطغاة والملاحدة وسائر أعداء الملة والدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأعزه بطاعتك، وأعل به كلمتك، واجعله نصرة للإسلام والمسلمين، ووفقه وولي عهده وإخوانه وأعوانه لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم البر والتقوى. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وبسنة